مرحبا، كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من شوي شغلات. أنا يزن وانا ميسم. اليوم رح نرد على كل التساؤلات اللي وصلتنا على فيسبوك وعلى تويتر وعلى انستغرام وعلى يوتيوب عن كل الإجراءات اللي نحن مرينا فيها من وقت ما وصلنا الإيميل الذهبي، يعني الموافقة على الإقامة الدائمة في كندا، لا حتى وصلنا على هذا البلد. رح ناخذكم بهذا الفيديو خطوة بخطوة على كل الإجراءات اللي عملناها لحتى نغادر المكان اللي كنا عايشين فيه، إجراءات القدوم لكندا وكل الأوراق والأغراض اللي جبناهم معنا. وصلنا الإيميل الذهبي، كان عنوانه Ready for Visa. صراحة يعني كتير كنا سعيدين بهذيك اللحظة. طبعنا الإيميل، أخذنا صورتين شخصيات مع جوازات السفر وانطلقنا إلى القنصلية الكندية في دبي، وهنيك قدمنا الأوراق وقدمنا الطلب، وبعد أسبوعين حصلنا على جواز السفر وعليه فيزة الهجرة على كندا. صراحة كانت خطوة كتير كبيرة، حسينا قديش هي خطوة كبيرة وقديش هي مسؤولية عظيمة صارت. بهديك اللحظة قررنا انه حتى ما نتشتت نعمل قائمة بالشغلات اللي لازم نعملها قبل خروجنا من الامارات بشكل سليم، وشو الشغلات اللي لازم نعملها اول ما نوصل على كندا مشان تكون بدايتنا صحيحة. الخطوة الأولى كان انه نحدد موعد سفرنا لكندا. حددنا تقريبا التاريخ، وصلنا نشوف مواقع الطيران اللي موجودة اللي بتساعد بهذا الموضوع مثل اكسبيديا، جوجل فلايتس، هوبر وسكاي سكانر. شفنا الرحلات المتوفرة ولقينا أنسب خيار إنه ناخد رحلة مباشرة من الإمارات على كندا، وجوات كندا ناخد رحلة داخلية على أوتاوا، المدينة اللي بدنا نعيش فيها. وبعد ما حددنا موعد السفر كان لازم نقدم استقالاتنا بالعمل، فرحنا عند أصحاب العمل وقلنا لهم يا جماعة الخير نحن رح نقدم استقالاتنا بالتاريخ الفلاني، وعطيناهم طبعا مدة كافية حتى يقدروا يلاقوا بديل ويتدرب هذا البديل حتى يحل محلنا. طبعا سعينا كمان حتى نحصل على براءة ذمة من العمل، وبالتالي شهادة خبرة كمان مهمة كتير تاخدها معك وتجيبها على كندا. وبنفس الوقت نحن رحنا على صاحب العقار اللي احنا كنا مستأجرينه وقلنا له يا ابن الحلال نحن رح نطلع بالتاريخ الفلاني، اعطيناه فترة شهرين ما قبل السفر حتى يقدر يلاقي بديل، وحتى نحن كمان نقدر مثلا نخلص فواتير الكهرباء والتليفون والانترنت والغاز والمي. وطبعا الخطوة الأصعب كانت إنه نشوف هلا كل أغراض البيت ونقرر هاي الأغراض بدنا نتبرع فيها أو بتنباع معنا بالإمارات، أو هي كتير مهمة بالنسبة لنا وحابين ناخدها معنا على كندا. من الأشياء اللي قررنا ناخدها معنا أنا ويزن هي سيفونيرات والذكريات اللي جايبينها من سفراتنا حول العالم، وكمان هدايا الأصدقاء. بهي المرحلة كمان عملنا بحث عن شو هي الاحتياجات اللي بدنا إياها بكندا أول ما نوصل، من ملابس، أحذية، ممكن أشياء لحتى تدفينا، فكمان بهي المرحلة اشترينا كل احتياجاتنا. بعد ما عرفنا شو هي الأشياء اللي بدنا ناخدها معنا على كندا بلشنا ندور على شركات خاصة بشحن البضائع. نحن كان عنا 4 كراتين، وزن كل كرتونة حوالي 60 كيلوغرام، فبلشنا نشوف عروض أسعار هي الشركات. صراحة نحن لقينا شركة كتير ظريفة اسمها Capital Storage and Relocation موجودة بالإمارات. التكلفة كانت ل4 كراتين بالشحن الجوي وبتوصل بعد أسبوع على كندا 4344 درهم، يعني حوالي 1200 دولار أمريكي. وكمان عملنا إجراءات تصفية حسابات فواتير الكهرباء والمي، الغاز، الإنترنت والتليفون، وأخذنا براءة ذمة فيهم. أما بالنسبة للسيارات فنحن بعنا سياراتنا قبل بشهر من السفر، وقدرنا ناخذ المبلغ اللي بتستاهله هي السيارة. ونصيحتنا لكم إنه أنتم حاولوا قدر الإمكان تعرضوا سياراتكم للبيع قبل فترة من السفر حتى تحصلوا على أفضل سعر لهي السيارات، ما تتضايقوا على الوقت وتضطروا تبيعوها بأي سعر. وبما أن سعر تصريف الدولار الكندي بيختلف من يوم للتاني، ضلينا عم نتابع أسعار الصرافة تقريبا مدة أسبوعين أو 3 لحتى لقينا سعر مناسب. بهاي المرحلة سحبنا المصاري من البنك واحتفظنا بالإيصال تبع سحب الأموال. هذا الإيصال جدا مهم لأنه بيعتبروه شركات الصرافة كإثبات لمصدر الأموال. طبعا نحن بحالتنا قررنا أنه ناخد المصاري تبعنا كاش معنا ونصرح عنهم بالمطار. إذا في عندكم حساب بنكي بكندا فيكم تحولوا المصاري مباشرة. يمكن من أهم الأوراق اللي طلعناها أنا وميسم من الإمارات إلى كندا كانت شهادة الخبرة المرورية. رحنا على الشرطة بفرع المرور وقلنا لهم يا جماعة نحن بدنا شهادة خبرة عن السنوات اللي كنا نسوق فيها السيارة بالإمارات. بيعطوك هي الشهادة موجهة إلى دولة كندا باللغتين الإنجليزية والعربية، رح تفيدك بشغلتين كتير مهمين أول ما تجي على كندا. أول شغلة رح تفيدك إنه أنت تجتاز اختبارات معينة بفحص السواقة بكندا. ثاني شيء رح تخفف عليك التأمين على سيارتك لما تشتري سيارة بكندا. أما إذا عندكم أولاد
فضروري تروحوا على مدارسهم تجيبوا الأوراق الخاصة فيهم وشهاداتهم العلمية حتى تقدروا تسجلوهم بالمدارس هون بكندا. بعد ما سلمنا البيت اللي كنا مستأجرينه بالإمارات كان تقريبا في 10 أيام لموعد سفرنا. بهي المرحلة كان من الممكن إنه نستأجر أوتيل، ولكن قررنا إنه نقضيها مع العائلة لحتى نودعهم. كمان من الأشياء المهمة إنه نعرف وين بدنا نعيش أول فترة بنوصل فيها على كندا. ليش؟ لأنه أنتوا بالمطار بيطلبوا منكم بمكتب الهجرة تعطوهم العنوان اللي بدهم يبعتوا عليه الإقامة الدائمة أو PR. هذا العنوان ممكن يكون عنوان أحد أفراد العائلة، ممكن يكون عنوان الأوتيل اللي أنتوا حاجزين فيه، أو ممكن تستعينوا بموقع مثلا مثل Airbnb تحجزوا عن طريقه شقة وتعطوهم عنوان الشقة. وصلنا على كندا ب 12/2/2020، وقبل ما تهبط الطيارة بحوالي ساعتين اجت لعنا مضيفة الطيران وعطتنا ورقة كتبنا فيها الأشياء اللي لازم نصرح عنها للجمارك الكندية، منها طبعا مبلغ المال. طبعا لازم تصرح عن مبلغ المال إذا كان معك $10,000 فما فوق. إجراءات الهجرة بالمطار كانت كتير سهلة وميسرة، في مسار مخصص للمهاجرين بيعملوا فيه الأوراق المطلوبة لحتى توصلكم كمان الإقامة الدائمة بعد أسبوعين على العنوان اللي حطيتوه خلال عملية التقديم. بعد ما وصلنا على كندا ضلينا حوالي 2 إلى 3 أيام عم نعاني من فرق التوقيت بين الشرق الأوسط وشمال أمريكا. ارتحنا شوي فيهم، بعدين رحنا على البنك، فتحنا حساب بالبنك، أودعنا المصاري وقدمنا على بطاقة ائتمانية أو كريدت كارد حتى نبلش نبني كريدت هيستوري بهذا البلد. وكمان من الأشياء المهمة اللي عملناها أول شيء إنه دورنا على طبيب عائلة لحتى يكون مسؤول عن صحتنا، وكمان شفنا شو الإجراءات اللي لازمة لحتى نقدم على البطاقة الصحية. وقدمنا طبعا على شهادة سواء، جبنا معنا شهادة الخبرة المرورية مثل ما حكينا، فتحنا ملف مروري، عملنا فحص نظري الحمد لله نجحنا فيه، بعدين حجزنا حتى نعمل الفحص العملي. طبعا حتى تعمل الفحص العملي الأفضل إنه أنت تتدرب مع مدرب خبير بالمدينة وبنظام المرور بأمريكا الشمالية أو بكندا. أخذنا درسين مع شخص كتير محترم، علمنا بعض الأشياء عن نظام المرور هون، وعلمنا شو هي الحيل اللي ممكن تعملها حتى تنجح بالامتحان، والحمد لله نجحنا بالامتحان وحصلنا على شهادات سياقة كندية. الحمد لله. إذا حابين تعرفوا تفاصيل أكثر عن موضوع هجرتنا على كندا، شو هي الخطوات اللي أخذناها بالإمارات والخطوات اللي عملناها أول ما وصلنا لهون، اكتبوا لنا بالتعليقات أسئلتكم ورح نحاول نجاوبكم عليها. رح تلاقوا بصندوق الوصف رابط فيه كل الإجراءات اللي عملناها قبل الوصول إلى كندا، إن شاء الله تستفيدوا منها. هيك بتكون خلصت حلقتنا لهذا اليوم. إلكم مني كل الحب، أنا يزن وأنا ميسم. باي باي. باي.